8 ديال السيارات معروضة للبيع. عندنا فورد فيستا، بيجو 306، فيات باليو إيسانس، رونو كليو كومبيس، بيجو 406، رونو سيمبول، فيات اونو إيسانس مليحة، وعندنا رونو كابتور. سيارات ممتازة. فقط اشترك في القناة، خلي واحد التعليق يكون مزيان ولي لايك. هذا الفيديو بغيت يوصل 1000 لايك. شجعونا الخوت. التفاعل في القناة بدا كيهبط، كثروا من اللايك باش نزيدو نرفعو من هذا المحتوى المفيد. وكل ما درتي لايك راك كتساهم بان واحد اخر يقدر يشوف السيارة كيكون تيقلب عليها ويلقاها في هذا الفيديو. بالنسبة لهاد السيارة الاولى فورد فيستا موديل 2013، سيارة مازوت 6 الخيل، كتخلص 700 درهم في الضريبة السنوية. فيها كليمات ديجيتال، ضاربة في الكيلومتراج 122 ألف كيلومتر. كتواجد بمدينة الدار البيضاء. بالنسبة للسرعة القصوى كتوصل حتى ل 168 كيلومتر في الساعة. كونسوماسيون ديالها ما بين 5% حتى ل 7% داخل المدينة. بالنسبة للسيلندر فيها 4 سيلندر 18 صباب، بواطا فيتاس مانييل 5. بالنسبة للبوا ديال السيارة فيها 1055 كيلوغرام، والثمن هو 82 ألف درهم، 8 مليون و40 ألف ريال، قابلة للنقاش. دابا ندوزو السيارة الثانية اللي عندنا في الفيديو من نوع بيجو 306. هاد السيارة مازوت 8 ديال الخيل، موديل 1994، كتخلص 1500 درهم في الضريبة السنوية. مولاها تيقول السيارة نقية كما كتشوفوا في الصور. فيها صبيغة مزيانة، فيها الزاج الكتريك القدام، فيها الصالون مليح، فولا اسيستي. وتيقول السيارة راه نقية، فيها بنوات جداد، باتري جديد، ما تخسر عليها والو. واللي بغات السيارة الخوت، الرقم الهاتف ديال مولا غادي نخليه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. بالنسبه لهاد السياره الخوت نقيه والبياس ديالها موجود. العيب الوحيد اللي تيكون فيها هو عندنا فيها الوريقات شويه زايدين 8 ديال الخيل. هذا هو العيب ديال هاد البيجو 306. اما هي مليحه الخوت ونقيه وبياس موجود. الثمن هادي الخوت هو 33 ألف درهم، قابله للنقاش. دابا ندوزو الخوت الفيات باليو. فيات باليو موديل 2000 ايسانس 6 ديال الخيل، كتخلص 350 درهم في الضريبة السنوية، كتخلص 2200 درهم. بالنسبة للمدينة كتواجد بمدينة سطات. اللي بغا هاد السيارة الرقم الهاتف في صندوق الوصف. بالنسبة للناس اللي كيطرحوا لي أسئلة تقولك أما أفضل عندي 3 المليون شنو نقدر تشري ليا؟ أنا الخوت كنفضل الفيات باليو، ولا ما عنديش الخوت دخل لا في بيع السيارات. انا فقط كندير اعلانات وكيهموني المتابعين. اي حاجه عرفتها كنصحكم بها. كاينين عده سيارات تقدر تلقاهم بداك الثمن، ولكن دائما شوف البياس اللي تيكون موجود. البياس اللي موجود هو بياس الشونج، راه هو اهم حاجه في السياره. لما كانش البياس الشونج موجود وكان غالي راه السياره ما ساويه والو. بالنسبة للثمن الخوت كيطلب في هادي 3 ديال المليون ايسانس. ودابا ندوزو للسيارة كليو كومبيس. هاد السيارة حتى هي اقتصادية، فيها موتور 1.2 لتر، فيها الزاج الكتريك، فولا اسيستي، فيها ليرباغ. 6 الخيل، كتخلص 350 درهم، 2200 درهم في الضريبة السنوية. لا نقولوا على الفيات باليو، نقولوا على الرونوك. هاد الكومبيس تقريبا نفس الموديل، ولكن الثمن الكومبيس زايد لان المونتاج ديالها راه ماشي بحال ديال الباليو. الباليو فيها بالنسبه للكاروسري ديالها راه ماشي بحال ديال الرونو. الكاروسري ديال الباليو كيشد فيه شويه البوراج وماشي بحال الكليو. علاش الكليو دائما تلقاه شاده السوق، سواء كليو دو ولا الكومبيس ولا شادين السوق، لان الطوله ديالهم مزيانه والموتور ديالهم مزيان والمونتاج ديالها مخير. هذه الثمن ديالها الخوت هو 39 ألف درهم.
ودابا ندوزو لهاد البيجو 406 مازوط. هادي موديل ديال 1999، 8 ديال الخيل، كتخلص 1500 درهم، كتواجد بمدينة وارزازات. بالنسبة لهاد السيارة الخوت راه صحيحة ديال البيست، كاروسري صحيح، فول اسيستي، فيها الزاج الكتريك القدام، السيارة فيها موتور مزيان. هاد السيارة الخوت صبارة. بالنسبة للناس ديال البوادي ولا الناس اللي عندهم البيست، ف 406 مخيرة. العيب تا هي اللي غنقول لكم العيوب ديالها هو الوريقات، يعني فيها الوريقات تا هما 8 ديال الخيل. يعني اغلبيه دابا الناس كيقلبوا على 6 ديال الخيل، 7 ديال الخيل. المهم اللي بغى هاد السياره كيطلب فيها مولاها 46,000 درهم، وهذا الثمن قابل للنقاش وللمفاهمه. وجميع ارقام الهواتف في صندوق الوصف. فقط كليكي على العنوان، هبط شويه تلقى الرقم الهاتف ديال صاحب السياره. دابا ندوزو للرونو سيمبول. هاد السياره اقتصاديه، 6 ديال الخيل فقط، 700 درهم في الضريبه السنويه، 2500 درهم في لاسورانس، الزاج الكتريك، فيها كليما. بالنسبه للموديل 2012، سياره نقيه، فيها الصباغه ديال الدار، بنوات مزيانين، موتور مليح، سياره ايكونوميك اقتصاديه. بالنسبه للرونو راه معروفه الخوت، راه اقتصاديه كامله بخصوص المازوت. واللي بغات السياره الخوت، الرقم الهاتف في صندوق الوصف. الثمن كيطلب فيها مولاها 63,000 درهم، وهذا الثمن قابل للنقاش وللمفاهمه. ودابا ندوزو للفيات اونو. فيات اونو داكشي اللي قلتو على الفيات باليو، فيات اونو نفس الموتور كيركب ليهم بجوج. سيارات نفس الموديلات كاينين في الفيات اونو، الفيات باليو مونتاج طاليان. كنصح دائما مونتاج طاليان لان البياس ديالو موجود. دائما كنعاود نقولها لكم، يعني البياس شونج راه اهم حاجه في السياره. الا ما كانش البياس ديالها موجود ما عندك ما دير بها، فقط غادي تاخذ خطيه. هذه نصيحه الخوت، اللي بغى يعمل بها يعمل بها، اللي ما بغاش يعمل بها سوقو هذاك. انا كنصح لله. هاد السياره الخوت موديل ديال 1997، ايسانس، 6 ديال الخيل، كتخلص في الضريبه 350 درهم. بالنسبه لهاد السياره الخوت كتواجد بمدينه النواصر. الثمن هو 22,000 درهم، والسياره نقيه كما كتشوفوا في الصور. من نوع الرونو كابتور موديل 2013، شهر 9، مازوت، فيها 6 ديال الخيل، كتخلص في الضريبه 700 درهم، ضربه في الكيلومتراج 145,000 كيلومتر. سياره توت اوبسيون، فيها الزاج الكتريك، فولون اسيستي، سونتراليزي، فيها كليما، صباغه ديال الدار. سياره جامي اكسيدونتي، فيها موتور 1.5 لتر دي سي، 4 سيلندر، 8 ديال الصباب، بالقوه ديال 90 حصان تيربو. بالنسبه لهاد السياره الخوت كتهز في الريزيرفوار ديالها 45 لتر. بالنسبه للكونسوماسيون ديالها في المتوسط ديالها 4 لتر في المية. كتنقص وكتزيد على حسب السياقه، واش داخل المدينه ولا خارج المدينه. سياره اقتصاديه ايكونوميك بزاف. بالنسبه للمحرك 1.5 دي سي، راه نفسه اللي كيركب الداسيا لوغان. بالنسبه لهاد السياره كتقطع المسافه من 0 ل 100 في 13 ثانيه فقط. فيها بواطه فيتاس مانيال 5 السرعه القصوى ديالها كتوصل حتى ل 171 كيلومتر في الساعه. فيها محرك تيربو. بالنسبه للبوا ديال السياره 1245 كيلوغرام، وفيها 5 ديال البيبان، والثمن هو 123,000 درهم، يعني 12,060,000 ريال، قابلة للنقاش وللمفاهمة. وكتواجد بمدينة الدار البيضاء، وبالضبط بالنواصر، مطار محمد الخامس.